ولا خوف اهو بغور. لا تبي تشوفيها؟ ايها يا ما شاء الله سوى الجو. روح يا بابا ستار. مشمشه انت من قاعد اختار اللون مشمشه لوني دارنا. طيب انا سعرك فيني عليك جلابية مريعين والله. مشمشه ما عجبك انت ايش متقبل مشمشه كيف ما يسوي سوي ايوه سوي شويه سوي شويه هذا شويه مشان حلف خول ايوه حار فاضيك ليكي بابا بابا حبيبي شوي شوي يا الله يب فلوس يلا شو شو يسوي له جو بعده يب صديق انا براوي والله ذني ذن يا شكرا شكرا عندك كيف حالك شو اخبارك حبيبي شو عندك جبن سمبوسه نكانك بطاطس بيض ميكس نكانك بطاطس سمبوسه بطاطس الجبره براته مال متى براته توسوي ما توسوي وين بتروح روح البحر نسوي رياضه يلا انزل انزل شو لابس كندوره تمسخر شو والله عادي ايه عادي قسم بالله عندك انت عادي لابس كندوره يلا من تبيه العين والله الواحد ما ينزل شويه ده شو لا ده شو شو ده شو ده شو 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 الله يرجعك حط قسم بالله اخي سويت لك ابن عمي سويت لك ما صار عصير والله ما با حصلنا الكوشه ابوي مش ناس الكوشه الكوشه وش علينا عندنا منار الكوشه حبينا نبارك لنا اخوي مبروك مبروك ابو شنب مبروك انت شو عقلك بركبتك ما انا معرس اخوي ترى موجودين في المسيره ها يا جماعه اخوي ايوه حاول تباركوا له اخوي اخوي انتظروا المقلب لين علاوي اليوم بشوف رده فعل علاوي في دم ولا ما في دم شوفوا يستاهل علاوي يستاهل خش لين التليفون والله بليس ما فكر فيها وعازمنا على العشاء بس شو بسوي به بشوفه ترست البطن ترست البطن اكيد تحب مال بلاك ترا زطي والله عمي كيف تفكر يا عمي من عمي زطي وانت زطي انت مصلحه بعد نفس الشيء بعض لكم مصالح كلكم هلا لا بقول لكم لا بقول لك والله خلود بخبر اني اصير هنا اجي عندي الديره اعشي واصب لي حتى بترول سيارتي اصب لي كل شيء اسوي له كل شيء بلاش يحصل ما ادري بس انا يوم يد ما احترميتني خليني ابقي اللي بسيارتي يطلع اللي بسيارتي يطلع بسيارتك على ابوان سيارتي يعني حراره بالظهر احنا ما طلعنا سيارتي متى طلعنا من يوم انت تعشى ببيتنا اذا ما يبى حبيبي من يوم بس اقول لك خلو اذا خلنا نتكلم والله انا ما اصبر خلنا نتكلم
يوم اسير بجيرة يينه صب مع الدادم نتكلم نتكلم انا ابو شنب بيوم اروح عنه ما اقدر اسوي فيديوهات ما اعرف اصور ما اعرف شلون ابو شنب تتكلم بهالكلام وتقول انا ما اساعدك بشيء وما اعطيك شيء انت متاكد من هالكلام وحلم اني ما اساعدك شوف ابو شنب والله انك مصلحه شوف انا قتلتي انا من الحين اقول لك انا قتلتي ما حد يقول لي هالكلام والله انك مصلحه ما احب حد يسمع لي هالكلام بس تتمصلح والله حلم ما والله العظيم ما تخيل لا تتمصلح يعني تتمصلح قول اقول لك حلم انك ما تمشي عشان مصلحه الحين انا فيها تبغى تمشي صح بدأ ما توقعت الصدمة. كل شيء. كل قسم بالله هذه العشرة اللي كانت بيننا بس لا ترمس وراي انت من قال لك هالكلام انا بس انا قال لك هذا من سمع لك هالكلام يوم اسيد الجيره يقول اصبر لحظه اصبر يقول انا ما سمع الكلام بس قسم بالله ما تقول الحمد لله والله ما توقعتك ابو شنب انا ما فيني انت اليوم جاي مال بلاش والله ما فيني يا مال بلاش تعال تعال وين سهل سيد عشاء سيد سيد خذ ابو شنب ما تنصح وياك ضحك اخوك علي انا؟ ما ضحك اخوي والله عيب قسم بالله عيب بربك يخرب الاخوان ترى ما من مري انا قاعد تخسر لي انا قسم بالله جزاك الله خير والله ما توقعتك والله قعد يا اخي لو سمح بطل كيف بطل؟ قم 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 علاي والله مقلب يا اخي لا تمسخ والله علاي مقلب والله والله علاي شوف يا اخي انت شو كيف يذلني قسم بالله هذه ما حاله مقلب والله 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 مقلب ورب القالوا مقلب امسح امسح زين امسح مقلب امسح خلود خلود امسح لو سمحت مقلب والله خلود امسح امسح والله مقلب عاد علاني والله مقلب والله والله او انه حظه اول والله العظيم امسح خلود عشان والله مقلب والله قسم بالله انت امسح امسح ما ابغى مقلب امسح دقتك شوف ولا صغير انا والله ما اطلع من عندك كيف يا حظم قوي تصوص كف تخلع من القوي الله يسعدك صح قاعد ضحك الناس والله والله قاعد سالي خالد وتخيل انا رفستك ولا سويت لك شيء لا عمل لا تحسبني جوسينا والله العظيم نحن اكثر عن اخوان والله والله اذا عاد سمع هالكلام اخوان مجازين انا اخوي كل شيء والله العظيم ان نحن اكثر عن اخوان والله يا ابو وين يا ابا انت ما يخصك ابا اشوف رقعت وياه يلا نزلزل باكر بتغدى عندنا مزن لا بتغدى والمقلب اللي سويته والله ما راح انساه يا عمي انت انا اتكلم عليه لا تعرف بعد صغير يا روح ابي تصبحون على خير والله يحفظك الشيخ يعطيك العافيه مقلبك نفس وجهك اوكي سواها فيني